السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا، يعني نردوا على بعض ناس اللي راهم يقول لك باللي راك غير تشكل، ولا يقول لك من، ولا يقول لك من. كي نطرحوا فكرة او موضوع او وجهة نظر الشخصية تاعي، مكان هذه الشخصية تاعي، انا راني نهدر. حنا ماناش جماعة تاع باصيت بينا يا ايطو. انا مانيش من جماعة ومشتقات تاع مشاكره، هذه لازم تفهموها. انا اللي نبدا نقول لكم انا مناصر تاع منتخب وطني جزائري. انا واحد الناس مناصر تاع منتخب وطني جزائري. انا لست مناصر لاي طرف. انا نقولها لكم ونعاود، انا ما كنت رابح وخسرت، ما خسرت وربحت. هذه هي، ما كنت خاسر وربحت، ما كنت رابح وخسرت. المهم انا مناصر تاع منتخب وطني، نهدر واش نشوف. بارح partie راني نهدر لك على ال partie، باللي partie قعره كبيرة، يعني لا tactique de jeu، لا مدرب، لا لاعبين، لا ناس كاع، يعني ما كاش. ونقولها لكم ونعاودها لكم، اللعاب اليوم راه كيما الروبو ماشيين اخويا. دخلوا ال plan schéma تاعك، plan tactique، اعطي tactique de jeu تاعك. لعاب راه كيما هاك، لعاب هذا راه ماشينا. حط التشكيلة تاعك وحط ال plan schéma تاعك، اعطيه يلعب. كاين اللي نشوفو des fois، نشوفو لاعب يلعب على الاطراف، يلعب في la défense على الاطراف، يطلع ويهود، يطلع des fois. هي تندير كيما كيفاش هذاك اللاعب ما طلعش. هذاك اللاعب المدرب راه قال دخل له في راسو باللي ال centre ما يزيدش الا في حاله ما تصيبو طالع، الا في حاله ما هجمة معاكسة من اجل مساعدة ولا بالك تصيبو في 90 دقيقة. هذاك اللاعب تصيبو غير طالع مهود. ومن بعد تشوفها في كاش مباراة تكون صعبة امام مهاجمين صعاب، يعني يتلقى اوامر من عند المدرب تاعو ما يزغدش من la défense. ال centre تصيبو خطره زوج تطلع مليها، ما تصيبوش كاع. على هذيك نشوف، على هذيك نقول لك باللي المدرب اليوم اصبح التدريب، يعني التدريب قراءة، اللعاب قرايه، ما بقاش هذه تاع جماعة 4-1-4-1. يا جماعة راكم عارفين، يا هي gardien de but فلان 2 3 طاب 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 طاب. يا جماعة يا شوية بقات هذه، بقات تاع قرايه، ورقة و stylo، plan schéma تاعك، حط اللاعب ستاي ولا المهمة تاعو في 90 دقيقة، اعطيه l'adversaire كيفاش يلعب، اعطيه من الشيطان. تجي تقول لي باللي انا المالي على بالي باش غادي تلعب، باش غادي تلعب. المالي جابوا لك دراري صغار ما تعرفهمش كاع. المالي جابوا لك اللي ماركا لك ال but هذاك عنده 19 عام. مالك l'axe كيما نقولوا حنا ال cinq وال quatre، واحد عنده 20، واحد عنده 21. اول مرة مشاركة تاعهم، اول مرة المشاركة تاعهم تاع تعرفهم ما تعرفهمش، ما تعرفهمش والله ما تعرفهم كاع. كي نطرحوا فكرة او موضوع او وجهه نظر شخصية، لازم عليك يعني تحترم كيما تحترم فلان، احترم فلان، احترم فلان. نسمعوا صح. انايا الشكام ما نسمعلوش، الشكام انا مdésabonné والله ما نسمعلو كاع خويا. انا تجي بيتشكم عليا انايا، تجي بيتغلطني والله لا نقلعك، نمحيك نقيسك. هذه اللي نعرفها انايا. يعني عندما يعني تفضل، يعني وين نقول لك بنادم هاكا ولا يعطي وجهة نظر تاعو ولا مرحبا، ما كاش مشكل. بصح خاص لو كان نقول باللي بالماضي اين لعب كلاعب ما تعرفش، لو كان نقول لك اعطيني احصائيات ما تعرفش، ما عنديش، ما نعطيش نهضر معاك، كاش تسمع وصايك. العريبي ما تعرفوش، لو كان نقول لك باللي منتخب كيفاش لعب البارح والله ما تعرف. بصح باش تجي عندي تحوس باش تعارضني ولا باش تحوس تقول لي يا خويا ارواح عندي انايا، ارواح تفرج معايا، نولي بالمسطاره نقسم لك السطاد على كاروات، نقسم لك السطاد على 50 carreau، نقسمها لك بالافيت، نقسم لك السطاد في التلفزيون، نقسم لك السطاد في التلفزيون، ندير لك 50 carreau، 50 carreau، خرج تحسب روبور يهضر معاك، نقسم لك السطاد على 50 carreau، كاروات من ال gardien لل gardien، كاروات. كاروات خويا، ونبدا نهضر معاك بالتحركات تاع اللعابه. مانيش نشكر في روحي، بصح نعرف شويه، نعرفو غير شويه، ما نعرفوش بزاف. انا ما نقد انا هذا وين تعلموا، وين باش تعرف ولا انتم راكم تقدسوا، وين نقولوا باللي تقدسوا اشخاص ما راهش يهدم، يعني ما راهش يهدم باطل ولا راه نقولوا باللي هذا يعني ما راهش كيما نقولوا حنايا راه يلعب، راه قاضب l'équipe راه فوق ظهره، ولا راه يخمم عليك ولا يخمم. لا، انا فايق يخمم على l'équipe، خاطر راه اغنى مدرب افريقي، راه يخلص اغلى راتب افريقي، مكلاسي premier في l'Afrique، septième في ال monde. يعني من كاس وين خرج من كاس افريقيا بنقطه، وين خرج من احسن، وين يعني وين من احسن مونديال يلعب في بلد عربي مسلم وضد اضعف نسخه نتاع الكاميرون وفي ملعبك. السي محمد رابح، يعني باش يكون على بالك، رابح سعدان اخرج افضل يعني نسخة من المنتخب المصري، رابح ثلاث كؤوس متتالية من بعد يعني عبد القادر غزال نتاع غينيا، يعني كوناكري في وهران بالوين باللون، يعني قاعد تقرا يعني فيها عندنا والمالي كيف مازال نستدعو، يعني وتجي تخرج لي وتقول لي كيف نستدعو، يعني نستدعو شوابين ونترك الشباب. اعطوني واش درنا في هذه 8 اشهر بعد مباراة الكاميرون؟ الشعب لا حول ولا قوة إلا بالله، يهدر باش يهدر وصايك ناس. هذا المدرب راه يهدر باش يهدر. أنا كي نبغي نحاسب خويا، أنا أعطيني مدرب هذا واش دار في 8 شهور. جاب لكم سبعة، كنتوا على صاحي، كنتوا على النار، جاب لكم سبعة. الإعلام تاعنا كماصا وهذوك الطبالين تاع باسيط بينا يا إيطو كماصاو، ها البداية قوية، ها تجديد، هذا خديمة جديدة، هادي دي هادي دي، هذا داي هذا داي، ما كان والو صاحبي. هذوك سبعة وهذو اللي جاو كيما نقولوا حنايا سبعة اللي فاتوا، زيد لهم ميريزاك ثمانية، زيد معاهم هذا لاريس حميش العريبي 8، 9، 10، 11، 12. والله ما يزيدوا يبانوا، انا نعطيها لكم من دروك، والله ما يزيدوا يبانوا. زرقان والله ما يزيد يبان فانيك، صايك زرقان فانيك غادي يدسه، من بعد يعاود يردو، يدسهم ومن بعد يعاود يردهم. زيد بوداوي غادي يوخره، ومن بعد يعيط لبن دبكه، من بعد يوخر بن دبكه يعيط لبوداوي. هيا والحياة تستمر هكذا وصعيك. هذه هي، انتم في بالكم راكم تشوفوا. هذه هي خويا، باش تجي تقول لي منا ولا مليا، ما كاش، ما نامنش بها، نامن بالملموس. 90 دقيقة خويا، اعطيني 90 دقيقة شكاين. تقول لي انا في التكوين، ما كاش تكوين. باش تعرفوا البارح لعابه كاع قدم كاع نعرفوا، à part العريبي برك اللي دخل، ودخل لاريس ما دخلش في المكانة تاعو مودر. تعقلوا نهار اللي جاب، راكم عاقلين نهار اللي جاب الياس شتي contre غانا، تاع غانا mais ربحناها، غانا mais غلطتنا غانا mais غلطتنا. تعقلوا الياس شتي mais خرج بلايلي ودخل الياس شتي، ربع ساعة التالية دخلوا لعب 11. شنو قلت لكم؟ قلت لكم والله يا الياس شتي جابه في القائمة برك، والله ما غادي يزيد يعيط له. وصح صح صح، جابه وصايك. راني عارف علاه ما يزيدش يعيط له، انا راني عارف علاه ما يزيدش يعيط له، انا راني عارف علاه ما يعيط له شي، عارفين علاه. الياس شتي كاين واحد اللعابه ما يعيط لهمش، انا عارفين علاه ذاك بزاف بزاف بزاف. هاودي سفيان هني ولا الياس، على بالك بلي سفيان هني بالك تعقلوا عليها، اول مباراة تاع الكاراس في البليده contre اديبايور، اول مباراة في البليده. على بالك البنت اللي مركاه اللي ضيعه العريبي البارح، على بالك خو البنت اللي مركاه سفيان هني، هو سفيان هني خير ولا العريبي؟ راك تلعب بالكبار كبار، ها كون جبت سفيان هني، سفيان هني فاني قال l'arbitre حقرنا، فاني ما قال، فاني قال l'arbitre ما حقرناش، من écarté علام écarté، خاطر هذاك داير manager تاعه ما يبدلش manager. عرضوا عليه شحال من خطره باش يبدل manager ما بغاش. يا ودي من بعد تعرفوا بعد، ماشي اليوم بعد. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا الفيديو، وان شاء الله بربي دايما معكم جديد. واللي مشي abonné، abonner معنا. صحيتو خاوتي.